اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. صباح الخير، صباح النور، صباح الورد، صباح الفل. رجعت السخانة ورجع الصيف والحمد لله، وربي يرحم بالغيث النافع ان شاء الله. معدتي صبحت توجع فيا من اللي تسحرت وانا معدتي تغلي، ما فهمتش حكايتها. ربي ان شاء الله يفتح عليكم، وربي ان شاء الله يرزقكم، وربي ان شاء الله يعطيكم ما تتمناه، وربي ان شاء الله يعطيكم لين يرزيكم، وربي ان شاء الله يفتحها في وجهكم الناس الكل. بنيتي هذه كلمتني قالت لي: يا تتا، المقارونه بالمفروم راني اشتهيتها وانا من عمري لا طيبتها. وقالت لي: راني انا قريبه هوني في كرمده، راني نتسمى جارتك. قلت لها: مرحبا بيك في كل وقت. وانا ويجاني على ميسنجر الفيسبوك، جاتني على ميسنجر الفيسبوك وتفاهمت انا وياها، وقاعدة نطيب لها فيها وتحبني نخلطها قدامها. قالت لي: ما تخلطيش يا تتا حتى نجي. تحبني نخلطها قدامها وتحب تهزها في التبسي. قالت لي: من بعد نجيب لك التبسي نتاعك. قلت لها: الله يبارك، حتى كان ما تجيبوش ما تسالش، المهم انت تكون ما نعرفش الحق، ما نعرفش تتوحم صبيه، ما نعرف حتى شيء. اما هي طلبت مني طلب واحد، قالت لي: يا تتا عايشك ما تذكرش اسمي، على خاطر انا حتى واحد لا معناتها لا نحبه يعرف كيما هكا. قالت لي خاصة ثم برشا ناس ما نحبهمش يعرفوا. قالت لي حتى كيف نجي، قالت لي: يا تتا ما تعملش فيديو وانا معاك. قلت لها: ما تسالش، نعمل الفيديو وانا نسقي، ها انا انت لا نظهرك ولا تتكلم، باش بنياتنا زاده يشوفوها، خاطر حتى هما يحبوها. حتى المقارونه اختارتها هي، قالت لي: نحب المقارونه هذه التليفون. قلت لها: الله يبارك. بس انا طلعت انا عندي هذيك المقارونه، انا ديما عندي انواع المقارونه، ديما عندي الكلهم، على خاطر اشرف كل يوم يحب، كل مرة يحب مقارونه نوع. استنى هاني توا نوريكم. هذه الصوص اللي طيبتها لها. بسم الله، هوكيه باللحم الهشي. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله. هذه الصوص بالهشي، هاو كي مليتها لها بالهشي كيما تحب هي وتشتهيك. هذه مغرفة الصوص، نغطيو الصوص نتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنا هونية بسم الله والبركة لا تجعلها حركة. عنا هوني الماء مش رش.